خلق الزمان والمكان وجعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بين قيمة الوقت بقوله: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: قال الشاعر: إنما الوقت كالحسام الماحي، إنما الوقت كالحسام الماحي، فاغتنمه في غدوة ورواحي. زهرة العمر في التماس المعالي، زهرة العمر في التماس المعالي، وبلوغ الأمال أسمى النجاح. والغبي من يقتل العمر غدرا، والغبي من يقتل العمر غدرا، ثم يسجي أعذاره ويلاحي. أما بعد، أيها الحضور الكرام، إن الوقت هو رأس مال الإنسان، وهو حياة تقطع أنفاسها لحظة بعد لحظة. من ضيع وقته فقد ضيع حياته، ومن استغلها فقد ربح الدنيا والآخرة. فالوقت نعمة لا تعوض، إذا ذهبت لا تعود، وإذا فاتت لا تستدرك. إن الله تعالى أقسم بالزمن في سور كثيرة، فقال: والعصر، وقال: والضحى، وقال: والليل إذا يغشى. وما كان الله ليقسم إلا بشيء عظيم جليل يدل على قيمته وشرفه. ولقد أدرك الصالحون أهمية الوقت، فكانوا يحرصون على لحظاتهم كما يحرص البخيل على ماله. قيل عن ابن مسعود رضي الله عنه: ما ندمت على شيء كردمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. أيها الأفاضل، الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. الوقت كالنهر الجاري، يمر ولا يعود. والسعيد حقا من جعل وقته بين